بسوي أنا؟ بحط الهيت جن زي هيك، بس تحمى بحط السولدر ويك جواها، بشفط القصدير. طلعوا، هاي بلشت تبكبك. طلعوا كيف شفطته، شايفين كيف؟ هاي نطفت، ضل الثانية. لازم تنضف تماما، شايفين كيف؟ ضايل بس وسخ جواها، شايفين كيف؟ هلا اللي على الوجه بنسويه بالكاوي. نيجي على الطرف الثاني، نعطيها شوية حرارة. طلع معي الهيت جن شو عم بيصير، كل الأوساخ طلعت لبرا. بس خليني أقص السولدر ويك لأنه بخرب مع